درجات الحرارة في العراق تنافس على المجموعة الطبية، فإن جربت أن تخرج من البيت لمدة 5 دقائق فهذا يعني أنك ستتعرض لشمس حارقة ستصمتك صمتا وستمنحك الجنسية الصومالية خلال دقائق. اليوم درجة الحرارة زليار إلا شوية، والحرقرة مليون، والجو جميل وشاعري. حر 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 يصلخ جلدي، اوف يحرق دمك ويخلي راسك يفتر. عمي لو تجيب هذول الهنود اللي يعبدون الشمس، هذول تجيبهم الهنود اللي يعبدون الشمس هم يكفرون بدينهم. يعني الساعة بثنتين الظهر تصم الصمت دنيانا، تصم الصمت دنيانا لو صار الظهر، تصم الصمت دنيانا. شلون بهالنحلة على حرص الضحنة النور وطحنة وراحي العالم مرتبكة لف بنار البنكة يوقف الفلكة يتحول تكة ويتحول تكة. عطل الظهر يحمس حمس بالبيت لازم ننحبس، حجينا يخبز على الشمس خيرنا بل يرفس رافس. تصم الصمت دنيانا، تصم الصمت دنيانا لو صار الظهر. نلتقي بأحد المواطنين العراقيين بخصوص الكهرباء. أخي شنو وضع الكهرباء وشنو حالتك حاليا؟ وعليكم السلام أخي. والله حاليا وزير الكهرباء موفر لنا كل شيء، كل شيء موفر الحمد لله والشكر. هاي جاي نشوف بعينك، جاي نسبح والحمد لله والشكر قاعدين على صبه. الكهرباء موجودة يعني متوفرة؟ الكهرباء مستمرة ماكو قطع. ما في قطع؟ كذب كله كذب هذا الحمد لله. الحمد لله. هاي جاي نشوف بعينك على الصبه والصوندة جاي يصب عليه. الحمد لله. والعالم الدول الأوروبية بالمسابح وعلى البحر وعلى هاي، احنا لا بالصوندة ماكو داعي نسبح. سلام عليك على شامسيك عراق الضيم، ما تكفم هفايا فأنت شوايا شوية الأمم، وشغل مبرد في كل حين وميت من الحر صاير طحين. فقل لي لماذا سويتنا عجين وشويت المواطن شويع الفحم. سلام عليك على شامسيك عراق الضيم. لذا نطالب الحكومة العراقية أن تنقل لنا العراق من دولة قريبة إلى خط الانشواء إلى دولة قريبة من موسكو أو برلين، لنصبح من البرد ميتين، لنحافظ على رقة المواطن العراقي الجميل. كان معكم من بغداد مختار طالب لقناة لا وجود لها أصلا.